اليوم غادي نوريك كيفاش تستعمل الذكاء الاصطناعي وداخل الواتساب. بقى معايا. اول حاجه كتجي الواتساب بيزنس. اول حاجه كتجي كتكليكي على هذا الايكون هذا اللي هنايا، البلاصه هذه، هاد البوطونه. هنا كندخلو غادي نجبرو التشات، يعني هذا عامل فحال تشات جي بي تي. غتجي غطرح عليه السؤال، انا غادي نهضر معاه بالدارجه. اول حاجه غنصيفط له هذا الميساج هذا. واش تقدر تهضر معايا بالدارجه؟ انا صيفط، ها هو غادي يجاوبني دابا. دابا انا بغيت مثلا نصيفط واحد الميساج، غنكتب عوض ما نكتب هذا الميساج ونضيع في الوقت، هو غادي يكتبوا لي ونصيفطوا مثلا الكليان ديالي كاملين، اولا نصيفطوا واحد المجموعه من الكليانت. بغيت تصيفط الميساج للكليان ديالي باش نقول له برا ستوك تسالا، وغادي يكون من دابا 24 ساعه. هاو دابا غيكتب لي الميساج اللي غادي نصيفطو للكليان. كيف ما كتشوفوا ها هو وصل لي، كتب لي الميساج: سلام، كاينين بزاف ديال الطلبات كذا وكذا. دابا انا بغيت نصيفط هذا الميساج هذا اللي كتبوا لي الذكاء الاصطناعي للكليان ديالي. غادي نكليكي عليه، غنبقى مكليكي مره واحده، غادي نجي لهنا، غادي نكليك على ترونسفيري، وغادي يطلعوا لي هنايا لي كليان ديالي، وغنختار اي واحد بغيت. مثلا انا نختار هذا، المهم اختار اي واحد اللي بغيتي وكتب اوكي. هذا كيف ما كتشوف ها وصل الميساج لعند الكليان، وبواحد الطريقه سريعه احسن ما تبقى تكتب انت بيدك، وفي نفس الوقت استغلتي الذكاء الاصطناعي. وشكرا.